قدم سلاح حق. لبنان بده يضل غصب عن الدنيا، ولبنان ما بيضل لبنان الا اذا كان جيشه قوي. نحن العسكر قوية لما بنكون منضبطين وبنكون مع بعضنا. ما في اصعب منا انه ما يكون عندك وطن، اذا ما في جيش ما راح يكون عندنا وطن. ما في اصعب منا انه تكون مشرد بالدنيا. حافظوا على حالكم، ما حدا يتطلع بالزواريب الصغيرة. ما في حدا من العسكر طائفته او ذروبه بيحميه. ضمن الجيش نحن وحده، بس نضلنا وحده لبنان بضله قوي.